aunt عمة أو خالة. daughter ابنة. grandfather جد. grandmother جدة. great grandfather الجد الأكبر. great grandmother الجدة الكبرى. son ابن. uncle عم أو خال. cousin ابن عم أو عمة. ابن خال أو خالة نفس الكلام. ابنة عم أو عمة. ابنة خال أو ابنة خالة. grandchildren أحفاد. great grandparents أجداد الأجداد. parents الوالدان. be aged طبعا be هتصرف be is أو are يبقى is aged أو are aged معناها بالغ من العمر. band فرقة موسيقية. diary مفكرة أو يوميات. interview مقابلة أو حوار. twin توأم. family tree شجرة العائلة. arrive يصل. birthday عيد ميلاد. busy مشغول أو مزدحم. children's hospital مستشفى أطفال. favorite hobby هواية مفضلة. football player لاعب كرة قدم. musical instrument آلة موسيقية. sports ألعاب رياضية. together معا أو سويا. use يستخدم. play music يعزف موسيقى. play chess يلعب شطرنج. play the drums يعزف على الطبل. كده فهمت ان play بتيجي مع الثلاث كلمات play music play chess play the drums. go swimming يذهب للسباحة. watch a football match يشاهد مباراة كرة قدم. make noise يصنع ضوضاء أو يتسبب في ضوضاء. do hobbies يمارس هوايات. do voluntary work يقوم بعمل تطوعي. listen to music يستمع إلى الموسيقى. you're welcome عفوا. a picture of صورة لي. belong to ينتمي إلى أو يخص. at the hospital في المستشفى. for no money بدون نقود أو بدون مال. clap for يصفق لي. proud of فخور بي. on TV أو on the radio في التلفاز أو على الراديو. what kind of ما نوع. drive drove driven يقود قاد قاد. show showed shown يبين أو يوضح والماضي بين أو وضح والثالث برضو بين أو وضح. hit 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 يضرب ضرب ضرب. throw threw thrown يرمي رمى رمى. write wrote written يكتب كتب كتب. meet met met يقابل قابل قابل. finish ينتهي أو ينهي. start أو begin يبدأ. true صواب. false خطأ. كلمة وعكسها قلنا finish ينتهي عكسها end أو بتساوي عذرا تساوي كلمة وما يساويها تساوي end يعني ينتهي برضو. true صواب و write برضو صواب. arrive يصل و come برضو يأتي أو بمعنى يصل إلى مكان. diary الكلمة واللي شبهها في النطق أو شبهها ممكن برضو في الشكل لكن بمعنى مختلف. diary مفكرة أو يوميات. dairy منتجات ألبان. band فرقة موسيقية. bend يثني أو يطوي. uncle عم أو خال. ankle كاحل القدم.